Bonjour à tous, marhaba bikoum, Azul Filawen. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Donc, pour vous présenter la recette de dolma crumb, dolma cardoun et des salés très très bons accompagnés avec charbat ramadan. Voilà, même dolma تاع crumb donc avec une façon جديدة. J'espère حتعجبكم. Donc, restez jusqu'à la fin باش تشوفوا la recette. Donc on commence avec les ingrédients. هنا عندي donc كمية تاع viande hachée. Donc vous pouvez très bien utiliser de l'escalope hachée. هنا عندي un blanc de poulet نديروه donc في لاصوص ومن بعد تشوفوا واش ندير به. هنا عندي القرنون تاعي منقي تو on l'a préparé avant رمضان درناه في الكونجيلاتور. عندي الكرنب donc غليته في الماء. عندي بصله كبيره ملحيه بيان عندي ربطه معدنوس عندي فلفل كحل قرفه شويه لا شابلور وملح. دونك هاوليك ديت كميه صغيره تاع البصل دونك نحطها في لا فيوند هاشي. درت شويه سمن اوسي دونك اون كويير كافي تاع سمن اون كويير كافي تاع دونك الثوم سينون سنه توم دونك اون غوس داي. هنا انا ندير ميم الغصان تاع المعدنوس دونك اللي يحب يدير سينون سي فاكولتاتيف مي سينون سا دون ان سوبر بون غو لا فيوند هاشي. هنا درت شويه فلفل كحل ندير شويه قرفه هايليك دونك كميه صغيره. فوالا هنايا نملح ندير شويه ملح فوالا وندير اون كويير سوب تاع لا شابلور سا دون دونك طراوه لا فارس تاعكم. مي سينون يونا تاني نقدروا نديروا دي فوا انا جو لا بريبار اوسي بالروز دونك نغلي اون كويير سوب هكذا تاع الرز نغليها في الماء حتى وين طيب تري تري بيان وتبرد اي جو لا ميلونج مع لا فيوند هاشي سا دون اوسي ان تري بون غو. هايليك دونك هنايا سي بون لا فيوند هاشي تاعي لا فارس تاعي هاي واجده. نجيب الورق تاعي دونك جيساي نعبز هكذا شويه باش يجو كامل هوموجين باسكو او ميليو تاع الكرنب دونك كاين هذيك لا بارتي ان بتي بو دور نتيو اون ليكراز هكذا شويه بيدينا ونغلفو كامل لا فارس تاعنا ونعبزو هكذا باش يهبط الماء هكذا باش نقدروا نتحكموا فيها فاسيلمون سينو تفتح لنا فيد في المرقه. ان بليس انا ما نديرهاش ديريكتومون في لاصوص دوك تشوفوا كيفاش حنديروا لها. دونك هنايا دونك جو كونتينيو كامل دونك الوريقات اللي عندي هايليك و دي فوا تخرج لكم هكذا لا فارسيتو يا با دو سوسي دونك تقدروا تزيدوا ترفدوا شويه هكذا ورقه تاع الكرنب وتحطوها من الفوق ديك تعبزوا عليها هكذا دونك تولي لكم بالشكل هذا دونك اوفال ولا تقدروا ديروها دي بول ولا سي كون فولي هايليك. دونك هنا يخرج لي شويه لا فارس نحط عليها جوست لي فوي هادوك اي جابوي ويهبط الماء هذاك دونك سي الماء تاع الكرنب اللي غلا فيه اوسي باش لا بروندر هكذاك لا فورم وما تتحركش هايليك. دونك انا كملت شوفوا هذا دونك هذه ليتاب تعطوا لكم دونك الكرنب عنده ان غو هكذا صامت شويه دونك بور باش نعطي له ان غو ان بون غو اون ميلونج شويه قرفه شويه فلفل كحل وشويه ملح ونرشو من الفوق دونك نرش كامل الحبيبات تاعي هايليك دونك جوست سوبودري هكذا شويه برك توت بيتيت كونتيتي فوالا. ونزيد الكرنب تاني جو في لا ميم شوز دونك جو سوبودر تاني من الداخل ومن الاكستيريور بشويه هذاك لو ميلونج تاع فلفل كحل قرفه وملح. هنايا نحطهم فوق لو بلاطو اي جو لو لاisse دو كوتي en attendant je prépare la sauce. هنايا عندي هذاك الصدر تاع الدجاج دونك لو بلون دو بولي درت شويه زيت
حطيته يتقلب بيان حتى يتقريا هكذا، ونحط فيه لو ريست تاع البصل. فوالا ونقلي بيان لازم يتقلى سوبر بيان. دونك اشاك فوا جو vous dis هاد ليطاب تاع الطواجن ايتو سي امبورطون التقليه هادي الاولى. فوالا دونك جيبيس جو مي لي ميم زيبيس اللي حطيتهم في لافارس، شويه فلفل كحل شويه قرفه وملح اي سي تو. هنايا كي تقلى لي بيان البصل نحط الحميصه هذه دونك كانت دونك غلات، حطيتها دابور تبات اون نوي في الماء، ابري غليتها شويه بفلفل كحل والملح. فوالا اذا حبيتو دونك ديروا لا فاصون هذه تاع وين تغلوا الحميصه بالفلفل الكحل والملح وتحطوها دون دي ساشي وتكونجليوها، يا با دو سوسي. دونك تعطي البنه لهداك الحمص. هنايا دونك نرقوا بماء سخون توجور افيك دو لو تري شود. هنايا ندير شويه زيت في المقله و جونغوب دونك الكرنب تاعي دون دو لا فارين ونقليه. وي نقلوه ça change complètement le goût تاع دولما كرنب، ça donne un très bon goût. franchement سيوها وقولوا لي. فوالا دونك نقليوها حتى وين دونك ا فو فيف يتقريا دونك دي دو كوتي. هايليك دونك elles sont bien grillées، نحيهم يقطروا. فوالا ومن بعد كي تجمر لاصوص تاعكم دونك نرجعوا كلشي الفوق، نحطوا دونك الكرنب والقرنون دون زي بلاطو، نرمي عليها لاصوص نحطها في الفوق تتجمر. فوالا دوك اون فا بريباري لي سالي. هنا عندنا 4 كيلات تاع لو فير، هذاك الكيله تاعي ترفد لي 100 غرام، دونك 100 غرام دو فارين 100 غرام دونك اون تو سي 400 غرام دو فارين. هنا نحط 1 كوياره كافي ماشي معمره بزاف تاع الملح، هاي ديك في يدي باش تشوفوا لا كونتيتي. ونحطوا لو بور دو بور فوندو، دونك الزبده مدوبه ومبرده، تخلوها حتى تبرد دونك جوسكا سكالو ريفرواديس، ونحطوها اي اون كويير ا كافي تاع لا لوفور شيميك، دونك une toute petite cuillère. Je mélange هكذايا donc d'abord la farine et le sel ou la levure chimique. On prend le gras هذاك donc دهن هذاك le beurre و je le mets ونحكو bien تانيت حتى وين يدخل كامل لو غرا في لا فارين. دونك هايليك دخلت بيان دونك لا فارين مع لو غرا هذاك دونك لو بور. هنايا دونك تجمعها بالماء تو سامبلومون، دونك سي بات سوبر فاسيل وتجي بزاف بنينه. دونك تقدروا ديروها دونك في المقله دونك يتقلاو لي سالي تاعنا، ولا نحطوهم في الفور. دونك اذا حطيتهم في الفور ندير لهم شويه لا دورور من الفوق دونك ان جون دوف زراره هكذايا بور دوني دو كو. مي سينون انا جو لي مي دونك في الزيت، ça dépend des fois في الزيت des fois في الفور، مي في الزيت يجوا هكذا دونك يكونوا منفخين بيان كروستيان، يجوا هايلين. درت اون فارس سوبر فاسيل. هاي ليك لاباط تاعي تخلوها دونك تريح 30 minutes 20-30 minutes. دونك بور لا فارس سي une farce super simple. donc درت une petite béchamel عقده، دونك درتها عقده بيان دونك درت 2 cuillères à soupe تاع لو بور، درت 2 cuillères à soupe تاع لا فارين، نحطوهم دونك فوق لو غاز، ونحطو دونك الحليب une petite quantité هكذاك environ 1 verre et demi تاع الحليب، شويه ملح شويه فلفل كحل دونك شويه فلفل كحل. كي طابلي درت لها دونك 3 فروماج بورسيون. لو بولي هذاك تاع لاصوص نحيتو فتتو كامل خلطتو لهنايا دونك مع لا بيشاميل، درت له شويه شيدار. فوالا دونك خليته دونك يبرد. هنا دونك جيت حليت لاباط تاعي دونك تو سامبلومون essayez de donc تعدوها le plus fin possible.
فوالا انا نجهدها او ديبي هكذايا. دونك جو مول بلو مول هذاك تاعي، تقدروا تجيبوا ان بوشون هكذا كبير ولا ان فير ولا كيما دونك فو فيت اسكو افيك سكو vous avez المهم ان تروك غون هكذايا. فوالا دونك تموليو كامل. ابري انا نعاود نجهدها اون دوزيام فوا كي تكون اون بول. دونك كي تكون اون بول دونك كي تكون باردون هكذاك اون ساك نعاود نجهدها باش تجي رقيقه. بلوس ديروها رقيقه بلوس تجيكم بلو بون اي بلو كروستيانت بلو فلوفي هكذا. دونك دونك لاباط تاعكم يكونوا هكذا عندها دي بول هكذا شابه. فوالا اي جو فارس. دونك نجيب انا عندي لو مول هذاك دونك لو بلون هذاك باش جي في دونك لومبورط بياس تاعي ندير به دونك لي صاي هايليك. دونك كاين وين دونك نحط لاباط ندير لا فارس ونغلق عليها وتخرج لي ديريكتومون. مي سينو اذا ما عندكمش هاد لو بوتي مول فوالا اذا ما عندكمش هاد لو بوتي مول دونك تقدروا ديروا بيديكم تو سامبلومون تحطوا لا فارس ديروا دو بلون دوف اوتور دونك فواحد لا بارتي دونك توت اوتور دو سيركل هذاك وتغلقوا بلا فورشيت تعبزوا هكذايا وتخرج لكم تري بيان. فوالا هنايا جا جوست هاد لو بتي مول لي لاد دونك سا ايد لي بلو فيت. فوالا ونعبز وتخرج لي ديريكتومون مقطعه من كامل لو فاسوناج تاع دونك لي صالي هادوما. نحط الزيت دونك شويه زيت يسخن ونحطهم يتقلاو. شوفوا كي يتقلاو كيفاش يتنفخوا دونك نخليهم بيان دونك ا بوتي فو شويه دونك باش يطيبوا بيان لداخل. اي ابري اون سو ريتروف مع لو ريزولتا تاع دونك الدولمه تاعنا اي لي صالي. هاي ليك دونك كيفاش يخرجوا وحده الريحه جوغ ايمي دونك vous faire goûter كل وحده. mais sinon j'espère vraiment que vous allez tester la recette وراح تعجبكم. دونك هنايا سي القرنون هذاك فارسي. دونك هاي ليك كيفاش قدمته. هنا نقول لكم لحقنا لا fin de la vidéo. J'espère que vous avez passé un bon moment et que vous allez vraiment tester les recettes que je partage. N'oubliez pas de vous abonner surtout et donc activez la cloche de notification باش ما تراتيوش les recettes. صح افطركم et à une prochaine vidéo ان شاء الله. تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم